Message الدراري زوينين اللي كيخدموا كيجيبوها بالعز، والله العظيم اللي كيخدموا كيجيبوها بالعز وكيحمروا لينا وجهنا، لا هنا في المغرب ولا خارج المغرب، اللي كيجيبوها بالعز فيما مشاو جايبين راسهم. هذوك هما الرجال اللي كنسميهم انا رجال. اما واحد كتوقف على واحد كتمشي تكريسيه ما رجله ما تلعبه، فهمتي؟ والواحد هو اللي كيمشي كيعرق عليها وكيمشي يجيبها من فم السبع، هذاك هو اللي كنسميه راجل. اما داك اللي كيصبح ناعس وكيقول لهم عطينا 10 دراهم ولا 20 درهم، راه ما خداماش هاد القضية هادي كاع نهائيا، ما خداماش. واش والديك كيمشيو يضربوا عليها تماره وانت تجي تقول لهم عطيني واحد 10 دراهم ولا 20 درهم؟ ما عرفتيش مسكين سمع عليها الهضرة وسمع عليها الهضرة اللي تسوى واللي ما تسواش، واحد كيقول له تعالى والاخر كيقول له اجي، باش تجي انت تقول له 10 دراهم، علاش انت ما تنوضش تحفر عليها وتجيبها؟ علاش؟ الراجل راه هو اللي كيخدم وكيجيبها لوالديه وكيقول لهم هاكم، هذاك هو الراجل. اما هذاك اللي مسكين راه انت ما خداماش، والله ما خدامه، قال لك المغطي ديال الناس وعريان. خدم على راسك ايها الراجل، خدم على راسك وجيبها بالحلال. وتحياتي للرجال اللي كيجيبوها بالحلال، الله يسهل على اي.